مثلا Vraiment هنا du gaga là. كنسلكو مزيان شوفوا Vas-y, si tu as envie. Il y a vraiment de n'importe انا نبارك لكم فين. ها نتوما غتشدوا لا لين 6 المترو، لا لين 6 غتنزلوا في براكيم. ها هي تور ايفيل، ها هي مصوره. ملي غادي تركبوا في المترو غادي تنزلوا في هذيك المحطه سميتها براكيم. ها هي ملي كتنزلوا كتكون لا فليش تور ايفيل. هنا ملي عرفتي لكم كلشي ها هي اون فليش عاوتاني ادغوات، كتمشي تو دغوا اونكور عاوتاني ادغوات تو ادغوات. غتلقى هذيك لا ستاسيون ديال عكيم. غادي تخرجوا تلقاو عاوتاني قادرين تخرجوا فيها نيشان، تخرجوا نيشان في لا تور ايفيل. وكاينه محطه اقرب لا تور ايفيل، هي واحد المحطه اللي بغى يقرب ليه الاغ ار سي سي ميو. الاغ ار سي غادي تنزلوا ديريكتومون في لا في ستاسيون شون دو مارس تور ايفيل. هذيك اقرب محطه سي ميو، اقرب محطه لا تور ايفيل باش تخرج فيها نيشان. ومن الاحسن حيت بزاف ديال الناس كيجيو كيوكلوا باش يديبلاصاو من المترو للمترو ما كيعرفوش. انايا حيت على حسب انا فين كاينه بديت انا في لا لين 6 حيت هي اللي قريبه ليا. دونك كاينين بزاف اللي غادي يبدلوا في لا لين 9 لا بزاف ديال اللي، ولكن احسن حاجه احسن محطه هي ديال اي ار سي. وكتنزلك في شون دو مارس تور ايفيل، كتنزلك نيشان كتخرج مع لا تور ايفيل. سي فرانشمون سي ميو. كاينه ميم لا لين 9 كتخرج في واحد المحطه دو لوان اللي كتبين لك لا تور ايفيل دو لوان، هي لا لين 9. لا ستاسيون سميتها تروكاديرو. ديك تروكاديرو تما كاينه لا بلاص ديال تروكاديرو، تما كتشوفها دو لوان ميم سي ميو، كتشوفها كاع حسن. ولكن بالنسبه للناس اللي ما يمكنش باش ينزلوا في هذيك لا ستاسيون يشوفوا اما لا لين 6 كنزيدوا براكين كيزيدوا شي شويه على رجليهم با لوان، اولا ار ار سي. ار ار سي سي ميو، كتنزل في شون دو مارس تور ايفيل ديريكتومون. باسكو براكين شويه كتزيد واحد ميم با 2 مينوت ابي هكاك 3 مينوت. باغ كونطخ الار ار سي لا ستاسيون شون دو مارس تور ايفيل كتنزل ديريكتومون فيه. بون انا نخليكم تشوفوا لا شويه ان بو لا تور ايفيل باي نايت في الليل فيها لا لوميير وداكشي. مالوغوزمون ما كيخليوش يدخلوا دابا بارابور الكوفيد، سيتوها توتالمون l'accès interdit pour le public malheureusement. Mais bon, on n'a pas bien profité, mais on a profité de loin. C'est pas grave, c'est par rapport à Covid et c'est normal. Donc بالنسبه للناس باغ اكزومبل اللي كيديبلاصاو لباريس وكيدخلوا في الترونسبور باسكو سي با لو ميم سيستيم في المغرب. سي سا سري ميو الا عندهم انترنت في البورطابل ولا يقردوا البرامج ديالهم ديال لا لين ديالهم في المغرب، تكون عندهم انترنت يتيليشارجيو واحد لابليكاسيون سميتها ار ا تي بي. هادي تيليشارجيها فرانشمون غادي تكون فين ما كنتي ما غاديش تجي. غتيليشارجي هذيك لابليكاسيون ار ا تي بي، كتعطيك لا بوزيسيون ديالك انت فين كاين، كتكتب البلاصه اللي انت فيها لادريس اللي انت فيه او لا ستاسيون اللي انت حداها، وكتعطيك لاغيفي اللي بغيتي تمشي ليه. هذيك لاغيفي كتكتب فيه لادريس اللي بغيتي تمشي، وهما كيعطيوك لي لين، كيعطيوك لا ديريكسيون، كيعطيوك باش تشونجي لي لين، وتعطيك ميم ابي شحال غادي دير ابي وشحال المده. سي فريمون براتيك، سي تري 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 براتيك باسكو باريس راه سي با كازا، سي با مراكش، سي با اكادير، سي اون كروند فيل، راه فريمون بحر، فريمون بحر. الناس اللي ديال باريس دوريجين ديال باريس كيتلفوا فيه، ما سي با كيتلفوا فيه مي كاين ما عارفينش ستيلمون سي كرون، سي فريمون كرون. حيت بزاف كتقدر تلقى اون لين وحده فيها دو ديريكسيون وماشي نفس لا ديريكسيون هي الاولى هي الثانيه. الوغ كو اون لين وحده تقدر تلف لها لي كيلكان كي نعرف على بيتول يقدر تلف. وهاد لابليكاسيون ثيرابيتي اللي قلت لكم سي فريمون تري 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 جينيال. ما عندك فين تلف، تكون عندك غير السوفي يكون عندك غير الانترنت، كتعطيك لا ديريكسيون الى لين ولا لين اللي غادي تشونجي ولا ستاسيون، تكتب غير لادريس اللي بغيتي تمشي ليه. غادي تفاسيليتي عليك هذا لا فيزيت ديالك كامله وما تضيعش الوقت. Parce que باش تاخد ان تاكسي Vas-y, bon, là, on va partir, si tu veux. exactement le taxi c'est pas donné à Paris à partir de Non, c'est bon, j'ai filmé. en plus et la nuit ça c'est limité, donc c'est vaut mieux se déplacer vers le métro. هانتوما هنايا فيلميت لكم حتى لا سين وفين كاين لي باطو موش
هنايا اللي بغا يدير اون بالاد او كور لا جورني ولا يتغدى ولا يتعشى كيكون مانيفيك واحد لا بالاد او باتو موش. ما فيلميتوش ليكم الانتيريور، مره اخرى نفيلمي لكم. كتاخد ان ديني لو سوار او بود ابور ديال هاد لو باتو موش، وكيدير بك واحد لو تور ديال 45 مينوت كوم سا 30 مينوت ابوبري، وكتشوف لا تور ايفل كامله. كتكون داكشي افيك لا لوميير، سي مانيفيك، سي كيلكو شوز دو واو. واللي ما بغاش يتغدى او لا يتعشى كيدير ان تور باغ اكزومبل، غير كيعطوك دي بواسون كوم سا، كدير هذاك لو تور ديال لو باتو موش. سي فريمون quelqu'un qui n'a jamais fait, franchement il faut le faire, ça vaut le coup. باسكو اللي جا لباريس وما دارش باتو موش، ما elle a pas visité la tour Eiffel, elle a pas visité le Louvre, elle a pas visité le Champs-Élysées. Franchement c'est بحال ما جاش لباريس. Et vaut mieux qu'il يدير هاد les choses هادو parce que vraiment sont très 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 intéressants. Et c'est vraiment des choses à ne pas rater. Malheureusement là avec le Covid c'est un peu, ça stresse un peu, c'est stressant. Mais bon, on se protège ou quand même il faut le faire. Filmer même avec la pluie, c'était magnifique le truc, c'était vraiment génial. أول مرة غادي نشوف la tour Eiffel avec la pluie. D'habitude كنشوفها كنفيزيتيها هكا كتكون بلا pluie بلا والو. Mais malgré la pluie j'ai filmé quand même, j'ai fait une vidéo. C'est vrai que faisait تكون لي mais bon c'est pas grave avec la parapluie et tout, mais c'est pas grave, j'ai pu filmer quand même. Et c'est vraiment magnifique la vue comme ça, la tour Eiffel by night, c'est waouh, c'est franchement n'a rien à voir avec la journée. La tour Eiffel la journée هي زوينة, mais la journée c'est pas comme la nuit. C'est vraiment ça donne واحد ديزاين واحد اخر avec la lumière, avec le design, avec quelque chose. وانا هنا جيت عاوتاني رجعت لهاداك التروكاديرو، لا بلاص تروكاديرو. كتشوف هادو لوان سي ميو، واللي فريمون دو لوان سي فرانشمون ميو. ديجا هاد لا بلاص تروكاديرو سي جولي، سي فريمون جولي بور لي جون اللي بغاو يجلسوا فيها ولا هادي. راه هي هادي لا بلاص واخا فيها مظلمه شي شويه، ولكن سي فريمون سي تري جولي لابا. سي اون بلاص فريمون زوينه وتقدر تفيلمي فيها هادو لوان. ها هو لو باكي موش، ها انت هو غادي عاوتاني هو داير واحد لو تور وغيجيب الدوره ويرجع عاوتاني pendant 30 minutes 45 minutes à peu près comme ça. Mais ça va, ça vaut le coup franchement, ça vaut le coup de le faire. Ah oui. Et franchement c'est de faire sous la pluie, c'est quelque chose quand même de زوينه بصراحه. كدير شي حاجه كتصور في sous la pluie حاجه franchement j'ai jamais fait, mais bon j'ai envie de le faire. عجبني واخا جا c'était compliqué pour moi, mais c'est quand même j'ai fait quand même. ها هي ديال لا بلاص اللي قلت لكم ديال تروكاديرو زوينه واخا ما كانش فيها الضو بزاف، مي بون سافا لي با مال. في لا جورني كتكون زوينه تروكاديرو، هاد لا بلاصه كتكون عامره بالناس وبلي توريست مي دابا افيك ما كاينش بزاف ديال لي توريست و اون بليس سي كتصب الشتا. دونك ها هي دو لوان من هاد لا بلاص تروكاديرو. اللي عنده لا بوسيبيليتي باش ينزل باش ياخذ لا لين المترو لا لين 9 وينزل تروكاديرو كيشوفها دو لوان زوينه، كتبان كلها دو لوان. اما ملي كتنزل في الاي ار سي شون دو مارس ولا لين 6 براكيم كتشوفها كتكون كتكون فريمون اكوتي ديال لا تور ايفل، ولكن ما كتشوفهاش توتالمون. خاصك تبعد باش تشوفها كلها وتفيلميها كلها ولا تاخذ دي فوتو. خاصك فريمون تبعد. والميور امبلاسمون بور فير دي فوتو افيك لا تور ايفل انك تكون في هاد لا بلاص تروكاديرو، كتاخذ لا تور ايفل كتاخذها كلها. بون نخليكم البنات، وصلنا لنهايه الفيديو. نقول لكم بالصحه والراحه. جيت ساليتكم معايا في لا تور ايفل وعطيتكم كيلكو زانفو لي جيسبر يكونوا اوتيل بالنسبه لكم، بالنسبه للناس اللي كيجيو لباريس وما كيعرفوش يديبلاصاو وكيفاش يديبلاصاو باش يهبطوا لا تور ايفل. نتمنى لا فيديو تكون عجباتكم، ونقول لكم بالصحه والراحه، ونخليكم في امان الله والى فيديو مقبل ان شاء الله. ونخليكم مع لو ريست ديال الفيديو. بيزو بيزو لي في